الصراحة القضية باينة شكون موراها وشكون اللي مورا هادشي كامل. الصراحة بنادم طماع وما تيبغيش الخير لخوه المسلم، ولكن الحقيقة تبان تبان. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته اخواني اخواتي الكرام، تنتمنى هذا الفيديو يلقاكم باحسن الاحوال ان شاء الله. المهم اخوتي، حنا كاملين عارفين ان الجلسة كانت يوم الخميس، وللاسف حتى شي واحد ما جا من الشهود الا واحد هو اللي جا، هو اللي معقول وولد الناس وما باغيش الظلم، وهو اللي حضر. والاخرين اللي في مراكش، اللي في المحمدية، حتى شي واحد ما حضر. سوا وحده اللي العنوان ديالها ديال الدار ماشي هو هذاك، ماشي صحيح، ولكن الاخرين تورقوا كيفاش خايفين. وملي جا العون باش يعطيهم السلعة، كاين بعض منهم اللي رفضوا وما بغاوش يشدوها، عند بالهم راه ما شدوهاش ما غاديش تحسب عليهم، ولكن لا، راه كلشي تيتوصل به القاضي وكلشي عارفه. يعني بنادم طمعوه الفلوس، وبينه الام ديال المشغلة انها مشات رشات عباد الله باش هكا ما يشهدوش وباش بنتها ما تدوش المدة السجنيه، وتتعطل المسكينة على قبل كنزه العملية اللي باقا ليها الانف ديالها باقا ما دارتهاش. وحنا عارفين عملية الانف شوية صعيبة وتتشد الوقت، ولازات كل ما تعطلت كل ما صعيب عليها الحال، وبالعاني دارت هكا باش تخرج بنتها. ولكن لا، الحمد لله القانون فوق كل شيء، والقاضي امر باش السيمانة الجاية غادي يجيبوهم بالقوة، يعني غيجيو في الفارغو، اللي ما بغاش يجي بالخاطر غيجي بالقوة. يعني هاد الناس هادو تتصلح لهم غير القوة. كيفاش النهار الاول عند السلطات قلتو كاين وكاين، دابا تترجعوا على الاقوال ديالكم، ولكن لا، هادشي كامل معروف ومخدوم وعارفين اشنو كاين. المهم اخوتي، راه العملية مسكينه قال لك الطبيب ما غاديش يديرها لها حتى وكان سال هادشي ديال المحكمة، لحقاش ما خاصهاش تبقى غادي جاية. راه دارت العملية بطبيعة الحال، راه هادشي تيبغي الراحة، الانسان راه فتح وهادي خصو ضروري من الراحة. المهم اخوتي، راه السيمانة الجاية كاينه المحكمة يوم الخميس، وملي غادي يكون شي جديد غادي نحطوه، وتنتمناو ان الشهود يشهدوا شهادة حق، واللي واخد شي فلوس غادي يقر بهم. وحنا كلنا كنزه ولا للظلم وعاش الملك. وما تنساوش اخوتي واحد j'aime و commentaire، واللقاء تقوم اخر ان شاء الله. السلام عليكم ورحمة الله يا خوتي يا خواتاتي. دابا بغينا نهضروا على قضية ديال كنزه. كنزه دابا في هذاك الشيء ديال المحكمة راه حشومه، هذوك اللي تخلاو على المحكمة، الرأي هذاك الرئيس تيتسناهم، الناس كلشي تيتسناو باش يجيو يشهدوا. النهار الاول قالوا يه غادي نشهدوا، شتناها وكرفصوها، ما خلاو ما داروا ليها، ضربوها بالقتيب ديال الزيتون، ضربوها بالمدلاك، ضربوها بالمقله، ضربوها بالكوكوت، وكل شيء حنا غادي نقولوه. والدريه مكرفصه، عينها ديما زرقين، ديما مسكينه غادي الحانوت يعني منفوخين. الدراري في الزنقة يقولوا لولادها مالها دايرة في ديك الحالة هكاك مسكينه، تقول لها تضربها ماما، وتضربها ماماك يا وليدي. ولكن انتم وليدي ما عليكم والو، نتوما عام سروحين، خلى هذاك سارحينكم وصافي. ما وزادوا دابا كملوها الشهود اللي ما جاوش، ومسكينه بغات دير العملية على النيف ديالها. الطبيب مسكين قال لهم انايا ما يمكن لياش ندير العملية دابا الا ما دازش الحكم، يدوز الحكم عاد نقدر ندير العملية. ان هو كنزه ما غاديش تقدر تخرج تواجههم، بالاقل خصها 15 يوم باش تجلس في دارهم حتى ترتاح عاد تخرج تهضر. ان هو عندها عملية في النيف ما يمكنش دابا. هما هادو غادي تيجرجروها، ولكن هما تيجرجروا راسهم. هما دابا ياكلوها في جيبهم، يحطوا 40,000 ريال لواحد، عندهم ولا ما عندهم، صافي باش يعرفوا بحق المخزن، يديروا بحق المخزن ويديروا بحسابه. هادشي ماشي لعب، هذا هادشي راه ماشي لعب. هذا راه لعب الدراري الصغار. قال لي طلع تاكل الكرمس انت من قالها لك، حتى قاولتو قلتو راه غادي نجيو ولا تخويتو حشومه. ايوا اش غنقول لكم، لا اله الا الله محمد رسول الله، ولا حول ولا قوة الا بالله العلي العظيم. ما تنساوناش ال commentaire، الله يرحم بها الوالدين.